السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Voilà, la nouvelle vient de tomber. J'avais déjà fait une vidéo concernant l'époque تبون، ودروك رانا مع السي أويحيى، كما يقال عنه رجل المهمات القذرة. ودروك رانا عايشين يعني بأحق معنى الكلمة في مستنقع القذارة بدون أي حياء. يعني هذا النظام، enfin كي نقولوا النظام مانيش شايف انا وين راه النظام. هذا الخراب اللي رانا عايشين فيه، حتى الوجوه العفنه اللي راها تسير فيه ما ولاش تندس، ما ولاش تحشم، يعني ما ولات، مانيش عارف انا، العبرة ما ولاو يرفدوها لا بالموت لا بالحياة لا بالدمار لا بالجوع لا بالمرض اللي راهم عايشينها لا بالحريقه نتاع الغابات اللي راها، لا والو. اذا تبون فحتوه، وانا تبون راني j'ai donné mon avis باللي ودي خضرة فوق طعام، لا اكثر ولا اقل. يعني c'est quelqu'un qui a de tout temps servi le système et je le mets au défi، bien que نادو ناس هكا يطبلوا ويزمروا، قال ودي السيد voilà وبغى مانيش عارف انا يحارب الفساد حارب الفساد، وانت في مستنقع الفساد، تاكل بالفساد وترقد بالفساد وتنوض بالفساد. عندك عدالة فاسدة وعندك مؤسسات أعفن وأفسد وانت على رأس هذا الفساد وباغي تحارب الفساد، كان تبرديخ نتاعك. ولكن رغم ذلك je le mets au défi يخرج درك هكا، واش غادي ندخلوه للحبس تبون؟ لو كان يخرج ي déclare هكا للشعب الجزائري، قال اودي يا جماعة ها واش كاين، ها واش كاين، ها واش كاين، ها يعطينا الحقائق بحق معنى الكلمة ويصفي الذمة نتاعه. Tiens، il ne le fera jamais. كيما الكلب هذا تاع أويحيى، ياك زعكوه شحال من خطره طردوه، يعاود يولي، يعاود recyclage، راك فاهم؟ عاود تبون تاني، سلال تاني reste dans les parages، حداد، سيدي سعيد et dans tout ça. يعني انا je vous dis l'arrière-plan، الكلب هذا تاع سعيد بوتفليقه c'est minable. يعني la force، la véritable force، c'est les généraux et ça restera les militaires. C'est eux la tête de la corruption. Et tant que الشعب راه لاهي في الدفيش ويحيى تبون طاتي، هما راهم يديروا في les affaires وراهم ياكلوا، وراهم قابضين ال patronat، واحد قابض السكر، واحد قابض السميد، واحد قابض الزيت، واحد قابض لنا الهواء، واحد راه قابض لنا الماء، واحد ما ça leur pose aucun problème. واللي يبغى يدير ال politique نتاع الطبلعيط يدير على روحه، y a pas de souci، ça ne gêne pas tant que les intérêts نتاعهم ne sont pas concernés، ne sont pas touchés. هاد la mafia militaro-financière ما يصرى والو. انا نلعبو جيب حمار بدل حمار، جيب حمار بدل حمار، لا اكثر ولا اقل. Donc رانا فيها، voilà جماعة، c'est juste une autre histoire à dormir debout. ما كان لا جديد يذكر ولا قديم يستحق الذكر. هذا أويحيى c'est l'un des architectes du désastre algérien. En termes de corruption، il a battu des records extraordinaires. يعني شكون ما يعرفش مول الكيران؟ Bon، غني عن التعريف على كل حال. السيد ولده il est le baron de la sécurité informatique en Algérie. ولد الحاج، أحب من حب وكره من كره. نعم، سقسيو جماعة واليكس يقول لكم. Donc voilà، c'est juste pour donner mon avis. جماعة راهم يلعبوا علينا وحنا dans tout ça on continue à croire موكا. انا عاد نامنو بترقو الغولة ها et cetera et cetera. À ce point on est devenu des bourourous، كما notre cher ami Ahmed يقول لك le bougnolistan. À ce point on est devenu des bougnoules، ما ولاوش يديروا لنا حساب. ما ولاوش معبرين بتاتا واطلاقا، ما حاطين لا حمى ولا رواح. Ils font ce qu'ils ont à faire, ils changent ce qu'ils ont à changer, ils manipulent ce qu'ils ont à manipuler, يطلعوا لمن بغاو، يهبطوا لمن بغاو، و ils nous font subir leur sarcasme, leurs inepties, ils nous font subir leur politique du désastre. وحنا on doit juste la subir. لا خدمة، لا زدمة، لا سكنة، لا قراية، لا éducation، لا صحة، لا اقتصاد، لا والو. On doit juste accepter le fait que هذا هو القدر نتاعنا، داير كيما هاك. Que chacun cogite. Quelqu'un a dit un peuple qui troque sa liberté pour un semblant de sécurité ne mérite ni l'un ni l'autre. En fin de compte, il se pourrait qu'on ne mérite ni l'un ni l'autre. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.